غادي نلعبوا الدغره. الناس قاع تعرف باللي في رياضة العصا الدغره ممنوعة، يلعبها واحد لعاب qualifié ينجم يلعبها ويتحكم فيها، بصح واحد جديد وكاع يقدر يبليسي روحه ولا يبليسي صاحبه، ولا من الاحسن نتفادوها. في قتال الشوارع استعملها وين تبغي. احنا نروحو من اي نقطة في الضربات تاع رياضة العصا، من اي نقطة تولي للدغره. نبدو بالطرشه الدخلانيه، جيب طرشه طلعها normal، نخدم هذه الاولى طرشه برانيه normal، هاهي نبلوكي هنا وندخل هنا نقدر نخدم. يا جماعة هذه في الطرشات. عندنا كتف، هذه كتف، هاي ندخل ونخدم، وعندنا كتف هذه، ها نلوي هنا وندخل، هادو في الكتاف. نعاودو نولو الانصاص نصينا، ها ندخل ونخدم. في البراني كذلك نخوي من هنا ونقلب هنا، هاي نخدم. ها يا جماعة هذه في الانصاص. عندنا في المرافق طاق مرفقي، ها ندخل نركز هنا، ها هي نخدم. في المرفق البراني هي نقلب هنا نلوي، ها هي ها هي. يا جماعة هذه عندنا في المرافق، لعبناها في النصاص ولعبناها في الطرش، نلعبوها في الحشات. نضرب حشه منا، هي نقلب هنا وندخل، ها هي. نجم نخدم هنا، نخدم دغره هنا، نجم نخدم دغره الفوق. يا جماعة حشاني منا، هي نقلب هنا وندخل هنا، ها هي، ونجم نخدم هنا. يا جماعة حشات لحية ثاني كذلك نبلوكي هنا، ها هي ها هي، ندخل نخدم وين نبغي. في اللحية، في الراس، نطلق لي راس، ها هي ها. يا جماعة هي الدغره ممنوعة، حنا لعبناها باش نجم تروح من اي مكان في اي ضربه تروح للدغره. في الاصل ممنوع الدغره، كاين وين يلعبها اللاعب هاك مستوى ال plexus هنا منتصف الصدر، كاين يلعبها عند الوجه، يطلع عند الوجه الفوق هنا، كاين يلعبها في المناطق واعرة محظورة هنا. يا جماعة ال position تاع المطرق تكون هاك، يقدر يقلب من الطرقه، انا نقدر نقلب ونخدم، ها هي ها، من نقلب ونخدم هنا، نكون طالع نكون مهود ونكون direct، ها ونكون هاك. تحية.